بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الفرق بين البودري ميلديو والدوني ميلديو، البياض الدقيقي والبياض الزغبي، وأعراضه على أعراضهم على النباتات، وأقدر أكافحهم إزاي أو أعالجهم إزاي. نتكلم الأول كده يا جماعة عن البودري ميلديو أو البياض الدقيقي وأعراض الإصابة على النباتات. رقم واحد يا جماعة البياض الدقيقي. البياض الدقيقي يا جماعة هو عبارة عن بقع صفراء اللون على سطح الورقة العلوي وبيضاء اللون على السطح السفلي، بتلاقي لون ابيض على السطح السفلي. البياض الدقيقي يا جماعة نركز في المعلومة دي كويس جدا، يعني محدش يقول لك ان البياض الدقيقي بتلاقيه على سطح ورقة بقع دقيق، ولو لقيت على لون الورقة اصفر من فوق يبقى ده بياض زغبي. ركز قوي يا جماعة في المعلومة دي عشان هتفرق معاك كتير جدا. البياض الدقيقي ممكن تلاقيه في بعض النباتات على السطح العلوي، بتلاقي نموات بيضاء اللون زي بودرة الدقيق كده او بودرة التلج، بتلاقيها بيضاء اللون على سطح الورقة زي ما احنا شايفين كده في الصورة. وفي بعض النباتات الاخرى بتلاقي النموات البيضاء دي على ظهر الورقة على سطح السفلي الورقة، وبتلاقي اللون من فوق اصفر. نركز زي ما موجودة في نبات اللب مثلا، بتلاقي البياض الدقيقي ده نموات الفطر البيضاء اللي هي البودره البيضاء دي موجوده على سطح الورقه السفلي، وبتلاقي من فوق لون اصفر. فالناس بتتلخبط بينه وبين البياض الزغبي. تركز قوي يا جماعه عشان تعرف الفرق بين البياض الدقيقي والبياض الزغبي. زي ما قلنا البياض الدقيقي ممكن تلاقي النموات البيضاء دي على سطح الورقه زي ما احنا شايفين كده، او ممكن تلاقيها على ظهر الورقه. لو كانت موجوده على سطح الورقه هتلاقي نموات بيضاء على سطح الورقه زي البودره البيضاء كده على سطح الورقه زي ما احنا شايفين كده في الصورة. وظهر الورقة هتلاقي لون اصفر او علامات مائية كده على ظهر الورقة. ده البياض الدقيقي. عرفنا ان هو ممكن تلاقي النموات البيضاء دي على سطح الورقة او على ظهر الورقة. البياض الدقيقي يا جماعة بينتشر في درجة حرارة من 25 درجة الى 27 درجة، ولما تكون الرطوبة النسبية كمان عالية. فانت لما تلاقي الرطوبة النسبية عندك عالية ودرجة حرارة بدأت تزيد، فانت تعرف ان انت ممكن النبات بتاعك معرض للاصابه بالبياض الدقيقي. فانت ما تستناش لما يبقى عندك اصابه وترش، لا انت رش وقائي عشان ما يحصلكش اصابه. تمام، ده البياض الدقيقي. طيب انا عندي بياض دقيقي اعالجه ازاي؟ لو انت عندك بياض دقيقي يا جماعه في اي مرحله من مراحل النبات، اذا كانت في مرحله المجموع الخضري او المجموع الزهري او المجموع الثمري، رش ما تستناش. انا لقيت حاجات كتيره جدا ولقيت ناس كتير جدا بيقولوا لو انت عندك يا جماعه اوعى ترش حاجه في فتره التزهير، اوعى ترش مبيدات لا مفيش الكلام ده يا جماعه، الكلام ده غلط، الكلام ده غلط، والمحصول عندك هيتدمر بامانه. فانت لو انت عندك بياض دي رش، ما تقلقش. انت قلقان ليه؟ يعني مش هيأثر على التزهير في حاجه، ولكن اختار المواد اللي ما تأثرش على التزهير. يعني انت ما ترشش نحاسيات، النحاس هيأثر على التزهير. فانت هقول لك على المبيدات اللي انت ممكن ترشها لمقاومه البياض الدقيقي. انت ممكن ترش بنش، حلو جدا، ممكن ترش بليز، ممكن ترش امستار، ممكن ترش كبريت ميكروني. دول اللي ممكن ترشهم في مكافحه البياض الدقيقي. كمان يا جماعه التهويه مهمه جدا جدا لمقاومه المرض ده. فنركز يا جماعه قوي على موضوع البياض الدقيقي، ده من الامراض الخطيره جدا، وده شكله كمان على الثمار زي ما احنا شايفين. تمام، فنركز يا جماعه على موضوع البياض الدقيقي عشان موضوع مهم جدا ومرض مهم جدا ممكن يعمل لك مشكله كبيره في الحقل بتاعك. رقم 2 يا جماعه اللي هنتكلم عنه النهارده اللي هو البياض الزغبي. طيب البياض الزغبي ده يا جماعه شكله ايه؟ هو عباره عن اشكال غير محدده الشكل. يبقى هو عباره عن بقع صفراء غير محدده الشكل، بتبقى غالبا بنسبة 95% أو 100% موجودة على السطح العلوي للورقة، والنموات بتاعت الفطر بتبقى موجودة على السطح السفلي للورقة. ده فرق بينهم يا جماعة تركز فيه. احنا قلنا البياض دي ممكن تلاقي اللي هو البودرة البيضاء دي ممكن تلاقيها على سطح الورقة وممكن تلاقيها على ظهر الورقة. هنا البياض الزغبي يا جماعة عبارة عن بقع صفراء، بتلاقي الورقة اللي موجودة عندك زي الشكل اللي احنا شايفينه ده كده بالظبط.
البقع صفراء غير محددة الشكل موجودة على السطح العلوي للورقة، وفي السطح السفلي بنلاقي نموات الفطر. وعلى فكرة يا جماعة البياض الزغبي له أنواع كتير، ركز أوي في المعلومة دي. البياض الزغبي له أنواع كتير، في كذا فطر بيسبب لي البياض الزغبي. طيب عشان في ناس تقول لك انا رشيت المبيد الفلاني وما جابش نتيجه، او رشيت المبيد العلاني وما جابش نتيجه، فانت تركز قوي يا جماعه في الكلام اللي انا هقوله ده. لازم تعمل دوره رش، يعني تطبيقه للرش. يعني انا لو رشيت النهارده وليكن ردوميل منكوزيب مثلا، رشيت منكوزيب على النبات اللي موجود عندي عشان اكافح بياض زغبي، اصبر 3 ايام وارش تطبيقه تانية. لو انا عندي مشكله كبيره في الحقل وعندي بياض زغبي منتشر بشكل كبير، ارش مرتين ورا بعض. وعلى فكره يا جماعه لو لما يعدي على الرش بتاعك 48 ساعه ممكن ترش اي رشه تانية عادي، مش مشكله. مفيش حاجه اسمها ما ينفعش ترش غير بعد اسبوع او بعد 10 ايام، لا، غلط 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 غلط. بمجرد ما يعدي عندك يا جماعه 48 ساعه او 72 ساعه خلاص خلص الكلام كده. النبات خد الرش اللي انت رشيته، سواء كانت مغذيات او فطري او حشري او الكلام ده واستفاد منه وبدا يشتغل. فانت بعد 48 ساعه من الرش ممكن ترش اي رش تاني، مفيش اي مشكله خالص. انت بقى براحتك يعني، بس على بقدر الامكان. معلومه برضو مهمه يا جماعه، كل ما النبات كان عندك كويس وصحي ما تكترش من الرش. يعني الرش ده عامل زي ما يكون النبات عامل زي ما يكون عيل صغير وانت عمال تديله دواء في دواء في دواء في دواء، فالمناعه بتاعته بتقل. فلو النبات عندي هيلسي صحي مفيش فيه مشاكل، ما اقعدش كل يوم والتاني اقعد ارش عمال على بطال. تمام. انا من الاول خالص لو انا رشيت وقائي هريح نفسي خالص واوفر على نفسي كتير جدا. يبقى انا اعمل لنفسي برنامج رش كده كويس امشي بيه عشان ما اعملش لود على النبات. هو الفكره ان انت دلوقتي عمال ترش النهارده فطري، وبعد يومين ترش حشري، وبعد يومين ترش مغذي، وبعد كده ترش مش عارف، ما ده كل ده يا جماعه لود على النبات. ولكن انت لو عندك مرض رش، ما تستناش، ما فيش حاجه اسمها انا في المرحله دي ما ينفعش ارش، لا. ولكن برضو زي ما احنا قلنا ان كتر الرش الكتير قوي على النبات عامل زي العيال الصغيره يا جماعه، اللي انت عمال تديله دواء في دواء في دواء في دواء في دواء، فالمناعه بتاعته طبعا اكيد هتقل وهيبقى حمل على النبات، او النبات هيبقى مجهد. فانت طول ما النبات حيوي معاك صحي معاك مفيش اي مشاكل، حاول بقدر الامكان توسع المسافه بتاعه الرش. ولكن انت لو عندك اصابات رش في اي مرحله من مراحل النبات. ما تقوليش انا النهارده عندي تزهير فما ينفعش ارش، لا، غلط. طب انت عندك تزهير وعندك مثلا في العنب عندك دوده ثمار العنب مثلا، او عندك ذبابه بيضاء، مش هترش في فتره التزهير؟ لا، لازم ترش يا باشا، لازم ترش عشان تقاوم تحل المشكله اللي موجوده عندك. ما ينفعش انك تسيب تقول انا مش هرش بقى اصلا عندي تزهير فتسكت ما ترشش، تلاقي الدوله دمرت المحصول عندك. او لو انت عندك مثلا بياض زغبي فتقول انا ما ينفعش ارش في فتره التزهير، فبتيجي تبص تلاقي البياض الزغبي دمر المحصول عندك. او في نفس الحكايه برضو بياض دقيق او بق دقيق او اي مشكله من المشاكل اللي بتقابلنا في النباتات. فانت حضرتك عندك اصابه رش في اي مرحله من مراحل النمو، ما تقلقش خالص. ولكن في بعض المواد ما ينفعش رشها في مرحله التزهير بالذات. يعني زي ما قلنا النحاس ممنوع رشه في مرحله التزهير، عندك اليوريا ممنوع رشها في مرحله التزهير. الحاجات دي يا جماعه هتوقع لك الزهر، تمام، هتوقع لك الزهر وهتاثر لك على نسبه العاد. تمام كده يا جماعه. طيب علاج البياض الزغبي زي ما احنا قلنا، ممكن ترش ريدوميل جولد، ممكن ترش انتراكول، ممكن ترش داكونيل، ممكن ترش بوليرام، ممكن ترش بيرفكيور ان بالمعدلات الموصى بيها يا جماعه. وان شاء الله انا هعمل لكم لسته بالمبيدات والمواد الفعاله والبي اتش اي بتاعها او فتره متبقيات المبيدات في على الثمار، عشان برضو نيجي في فتره معينه كده ما ينفعش ترش، عشان برضو لو انت هتحصد او تبدا الجمع بتاعك. كده يا جماعه اتكلمنا النهارده عن الفرق بين الباودري ميليديو والداوني ميليديو، البياض الدقيقي والبياض الزغبي. يا رب نكون قدرنا نوصل لكم معلومه مفيده النهارده يا جماعه، واتمنى ان انتم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا. شكرا لحضراتكم، تحياتي.